السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. المرة اللي فاتت كنا شفنا الاكزيكيوشن كونتكست وكنا هضرنا عليه اون ديتاي، ولا كنتو باقين عاقلين على الاكزيكيوشن كونتكست اللي كنا شفنا هنايا. كنا هضرنا على كيفاش اشاك فوا كتكريا لينا واحد الاكزيكيوشن كونتكست. قلنا عندنا واحد الحاجه سميتها default execution context اللي كيكون باغ ديفو، وعندنا دي اكزيكيوشن كونتكست اللي كتكريوم لينا لي فونكسيون ديال جافا سكريبت اللي كنا شفناهم في هذا المثال هذا. قلنا كل فونكسيون كتكري لينا واحد اكزيكيوشن كونتكست، وقلنا كيكون عندنا واحد الحاجه سميتها global execution context. نتمنى تكونوا انكم فاهمين بعدا هاد لي كونسيبت هادو قبل ما ندوزو للفيديوهات الجايين، ولا قبل ما نتعرفوا على المصطلحات الجايين. في هذا الفيديو هذا غنشدو هاد الاكزيكيوشن كونتكست ونهضروا على اللايف سايكل ديالو، اولا المراحل ديال الكرياسيون ديالو. لحقاش واحد الاكزيكيوشن كونتكست ماشي غير كيجي هكاك من والو كيتكريا، نو، عنده واحد المراحل هما اللي غادي نديطايو في هذا الفيديو هذا. اول حاجه the execution context in details. هاد الاكزيكيوشن كونتكست سي ان اوبجي. علاش سي ان اوبجي؟ الا بقيتو عاقلين في المره اللي فاتت من كنا هضرنا قلنا انه خليو هاد ليكزومبل هذا، انا غندير ليه كونترول اكس. درنا واحد ليكزومبل ديال الفار وعطيناها مثلا شي سميه كيما كانت، وغنسميوها مثلا اي حاجه ما تيهمناش دابا حنايا شنو غنسميوها. الا جيت درت كونسول، كونسول بوين لوغ الواش عفوا واش نيم كتساوي window دوت نيم. شنو هي الريزولطا اللي غيعطينا؟ ترو، بمعنى انه هاد الفيشي جافا سكريبت ديالك كريا لي واحد الكونتكست اللي سميتو ويندو اللي كيكون باغ ديفو فين؟ في النافيغاتور. يعني ان كونتكست سي ان اوبجي، و لوبجي كيكون وسط منو دي بروبريتي. يعني بهاد الطريقه هادي برهنا على ان لي كونتكست في الجافا سكريبت سو سون دي زوبجي. هادي خصنا نكونو متفقين عليها وما نتخالفو وما يكونش عندنا فيها شي مشكل. واخا قلنا execution context object، من دابا غنبقاو نقولوا ليه سي ان اوبجي، والبرهان على انه اوبجي راه حنا شفناها. اول حاجه هاد execution context object فيه ثلاثه اللعيبات، نقولوا لهم دابا ثلاثه اللعيبات. فيه شي حاجه سميتها الفيو الفاريبل اوبجكت، فيها سكوب تشين، وفيها شي حاجه سميتها ديس فاريبل. هادي غنهضروا على كل وحده اون ديتاي، ولكن هاد execution context object باش يكري ليا هاد ثلاثه اللعيبات اللي كاينين فيه كيدوز من جوج ديال المراحل اللي هما هادو: المرحله ديال الكرياسيون والمرحله ديال الاكزيكيوشن. اول حاجه كيدير هي كيكري لينا شي حاجه سميتها دفيو. شنو كيدير في المرحله الاولى؟ كيمشي كيقلب وكيكري لينا واحد الاوبجي كيسميه في او. ثاني حاجه كيكري لينا سكوب تشين، وثالث حاجه كيدير لينا ديس فاريبل ديترمين ذا فاليو، كيعطيها واحد القيمه. من بعد نعرفوا شنو هي هاد القيمه اللي تيعطيها. وفي المرحله الثانيه من مراحل الحياه ديالو اللي هي الاكزيكيوشن فيز، هنا كتبها غلطه، the code of the function is run line by line. اللي نفرض ان عندنا واحد الفونكسيون اللي كريات لينا هاد الاكزيكيوشن كونتكست. في المرحله الحياه الاولى ديالو في الكرييشن فيز كيكري هاد ثلاثه لي زوبجي، و ابري سا في الاكزيكيوشن فيز كي اكزيكوتي لينا داك الكود اللي كاين وسط منها. مثلا نجيو لهنا ونفرض عندنا هاد الفونكسيون هادي. هاد الفونكسيون هادي كتكري لينا هاد الاكزيكيوشن كونتكست. مني كتكرييه اول حاجه كيدير كيمشي كري الفي او سكوب تشين و ديس فاريبل. مني تيسالي كيدوز للمرحله الثانيه ديالو، هي تي اكزيكوتي لينا هاد جوج كودات اللي كاينين هنا، هما
هادشي هذا اللي كنشوفو هنا، هي هاد المرحلة الثانية. دونك في الفيديو الجاي دابا حنا فهمنا اللي بغيت تخرج فاهمو من هاد الفيديو هذا، هو انه كاين شي حاجه سميتها الاكزيكيوشن كونتكست سي ان اوبجي. هاد لوبجي هذا كيدوز من جوج المراحل. المرحله الاولى هي الكرياسيون، والمرحله الثانيه هي ليكزيكيوشن. المره الجايه غادي نفهموا شنو هي الفاريابل اوبجيكت. نتلاقاو حتى معايا ان شاء الله.